جسمنا هو مدهش جدا وفعال في جميع وظائفه الأساسية، وليس من المستغرب أن الكثير منا لا يعرفون هذه الوظائف 100%. هل تعلم أن صرخة الرعب تساعدك على تنظيم درجة حرارة الجسم؟ أو إن العطس البسيط يجعل الفرق بين تلقي الفيروس أو طرده؟ سنوضح لكم 10 وظائف الأكثر شيوعا والتي يقوم بها جسمك، 10 أشياء تحدث في جسدك دون أن تعرف السبب من حدوثها. الفواق، هذا هو الصوت الناجم عن تهيج في الحجاب الحاجز بين البطن والصدر، والذي يحدث عندما نأكل بسرعة كبيرة أو نفرط في استهلاك المشروبات الغازية. وهذا الصوت يخرج عن طريق التنفس من الفم أو الأنف بطريقة سريعة، وعندما يصدر جسمك هذا الصوت فإنه يعطيك إشارة على التوقف. لا تتجاهل ذلك في المرات القادمة. التثاؤب، وفقا للعديد من الدراسات التي أجريت، نأخذ من بينها بحث أجرته جامعة برينستون الذي يوضح أعراض التثاؤب. عندما يشعر جسدنا بالتعب أو الجوع أو بالملل، فهو يصدر واحدة من ردود الفعل الأساسية وهي التثاؤب، لأن هذا يساعد على الأكسجين وتبريد الدماغ حتى تتمكن من الاستمرار في الأنشطة اليومية الخاصة بك. التمديد، بالتأكيد في كثير من المرات شعرت برغبة لا يمكن السيطرة عليها في التمديد، أليس صحيحا؟ إذا حدث هذا لا تأخذ على محمل جد وتطيع جسمك، لأن هذه علامة على أنه لم يعد من الممكن تحسين تدفق الدم في الأكسجين السائل عن طريق الدماغ، وستشعر بالاسترخاء في عضلاتك. العطس، على الرغم من أن العديد من الناس يعتقدون أنه من الأشياء الخبيثة، فإن العطس ليس سوى طرد الهواء من الرئتين عندما يكتشف الجسم الجزيئات الأجنبية في الغشاء المخاطي للأنف، وكل شيء من أجل حماية نفسك من المرض. القشعريرة، يمكن القول أن هذه واحدة من ردود الفعل الأكثر شيوعا في جسمنا، وعندما تشعر بالخوف أو البرد أو تجد نفسك في حالة غير مريحة، فهذا يجعل الجلد يرتفع في محاولة لإعزال الهواء أو حمايتك من الخطر كما تفعل الحيوانات. ولكن للأسف في حالتنا ليس لدينا نتائج جيدة، وخصوصا عندما يكون البرد شديد. هزة الجفن، إذا كان هذا يحدث لك كثيرا فاعلم أنك ترتبك باستمرار، وجسمك يحتاج إلى الراحة والعديد من الرعاية. وهذه تشنجات صغيرة تحدث عندما نجد أنفسنا في حالة الإجهاد والأرق وسوء التغذية أو مع الكافيين الزائد في الجسم. فقدان الذاكرة، إذا كنت واحدا من الناس الذين يفقدون دائما المفاتيح أو لا تذكر ما إذا كنت في الأمس أو في الصباح، فمن الأفضل أن تبدأ في النوم والاسترخاء، لأن هذه علامة على أن دماغك قد تعرض لبعض المستويات العالية من الإجهاد الذي منعه من تجديد الخلايا العصبية اللازمة لتتذكر كل المعلومات التي يجب أن يتذكرها أي شخص في حالته الطبيعية دون مشكلة. تجاعيد الجلد، لا شك أن هذا شيء حدث لنا جميعا، ولكن لا نعتقد أن جسمنا هو ذكي جدا. عندما تكون تحت ظروف محفوفة بالمخاطر وتبحث عن سبيل للبقاء في حالة الاستعداد، فهذا بالضبط ما يحدث. وعندما تقضي الكثير من الوقت في الماء فإن أصابعك تبدأ في التجاعيد كوسيلة لحمايتك من السطوح الزلقة، وهذه هي الطريقة التي يقوم بها يديك وقدميك لتجنب السقوط في الماء. الدموع، بعيدا عن العواطف التي تساعدنا على التعبير بالدموع، فإن هذه الحالة طبيعية جدا، لأن عينيك من خلال الدموع اللا إرادية تسعى إلى طرد الغبار وتطهيرها من الجزيئات الأجنبية. القفز أثناء النوم، هل حلمت أنك على وشك أن تسقط ثم دون أن تدرك قفزت فجأة؟ هذه الحركة اللا إرادية قصيرة جدا، وسببها هو نقص الأكسجين في الجسم، وهذا هو السبب في أن جسمك يتفاعل بقفزة سريعة ليتأكد من أنك تتنفس بشكل صحيح. إن أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم.